السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي أنا أثاث ثقة قناتكم خوتنا وعائلة عائلتنا، ومرحبا بكم وإن شاء الله تكونوا بخير. خوتنا جبنا لكم صالون Versant خوتي كما راكم تشوفوا فيه، يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتي، يحتوي على six places، اضربوا فيه المحا خوتنا. خوتنا صالون هذا ان شاء الله يكون عجبكم بعد ما ضربتوا فيه لمحه خوتي. نبداكم بال une place تاعو، une place تاعو تحفة خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه. Les pieds لتحت خوتنا en hêtre جايين plus لتحت خوتنا. Capitonné تاعو ما شاء الله خوتي كيما راكم تلاحظوا ف l'antitache. القعدة تاعو مريحه خوتنا، تحفة ما شاء الله خوتي. عندكم 3 places تاعو كيما راكم تروماركيو فيه خوتنا. في les accoudoirs ديالو خوتنا deux couleurs. القاعدة تاعو des 30، les pieds في ال hêtre خاوتي مرفود على القاعة، مرو forcé هنا لتحت ثاني فيه pieds en hêtre خاوتي. Encadrement تاعو كامل en bois rouge، finition تاعو خاوتي ما نحكي لكمش كيما راكم تلاحظوا. الخده تاعو ما شاء الله couleur بزاف شابه خاوتي. عندكم الظهر تاعو كيما راكم تلاحظوا فيه خاوتنا جاي fixe. المخدة تاعو كيما راكم تلاحظوا فيها خاوتنا. نروحوا ل deux places تاعو خاوتي. Deux places تاعو كيما راكم تشوفوا خاوتنا، كيما 3 places كيما deux places. Deux places تاعو les pieds في ال hêtre، la carcasse bois rouge، قاعدة تاعو des 30 خاوتي، قاعدة مريحه ما شاء الله خاوتنا. ال tissu تاعو كامل ف l'antitache. Finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتي كيما راكم تلاحظوا. Les accoudoirs ديالو ما شاء الله خاوتنا، تفضلوا معنا. Designé فيه في ال côté. ملاحظة برك خاوتنا، الصالون هذا Versant خاوتي اللي راح فيه coffret لتحت، coffret ماشي clic-clac خاوتنا، coffret كيما راكم تلاحظوا داخل كاع multiplié خاوتنا ما شاء الله. فيه deux places خاوتي و trois places ديالو، trois places ديالو ثاني coffret خاوتنا كيما راكم تلاحظوا. Finition ما نحكي لكمش خاوتنا. كنتو مع مع الصالون Versant خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه، يحتوي على six places خاوتنا و les couleurs على حسب اذواقكم خاوتي. السعر تاعو 15 مليون و800 خاوتنا. لا عجبكم هاد les salons ما عليكم غير بالاتصال خاوتي، ويعطيكم صحة وبارك الله فيكم. كثروا لنا من les j'aime و les commentaires. كان معكم اسامة، سلام.